السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنياتي خواتاتي كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا اليوم كلكم بخير وعلى خير، احوالكم طيبه، صحتكم كل شيء بخير وعلى خير. اليوم كيف ما وعدتكم اخر فيديو بان جايكم بواحد الوصفه اللي هي غزاله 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 للبشره. فان شاء الله اليوم هي وصفه اللي هي ان شاء الله غادي تعجبكم بزاف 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 بزاف. ولكن قبل ما نبدا في الوصفه كنبغي اول حاجه هو انني نشكر المتتبعات ديالي كاملات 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 بدون استثناء. القدامات كنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم خلال هاد الشهرين ونص اللي بدات فيها القناه ديالي. جدادات اليوم كنشكركم بزاف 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 وكنقول لكم مرحبا والف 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 مرحبا. الدار داركم، قناتكم، وحنا هنا مجموعين دائما كنقولها على الحب والتفاؤل والطاقه الايجابيه باذن الله تعالى. كنبغي نشكر بنياتي وخواتاتي الجزائريات، كنقول لكم شكرا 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 على الدعم ديالكم، شكرا على اللايك ديالكم، شكرا على التعليقات ديالكم اللي كانت رائعه. والصراحه فرحت بزاف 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 بالمتتبعات ديالي الجدادات. فانا كنقول لكم كلكم الجدادات والقدامات كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا في نهار كبير هذا. فانا اليوم الفرحه فرحتين. غادي نقول لكم الفرحه الاولى شنو هي، هو ان واخيرا القناه ديالي تفعلات وفعلا انا فرحانه بزاف وبغيت نشارك معكم هذه الفرحه. وبغيت نقول لكم بان يعني اليوتيوب صيفط ليا ميساج كوم كوا يعني حققت الشرط الاول ودرت لا دوموند، واليوتيوب صيفط ليا كي لا اكسبتي ما دوموند. ودابا الحمد لله والشكر لله قناه ديالي مفعله. فان شاء الله غادي نخدم باش نحقق الشرط الثاني باذن الله تعالى. فهذا فضلكم كنبغي نقول لكم شكرا شكرا لا يخدكم عليا. كنبغيكم بزاف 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 وكندعي معكم دائما. كنقول لكم يا ربي تحقق لكل وحده فيكم داكشي اللي كتمناه وداكشي اللي كتبغيه. وكاع الجدادات كنقول لهم مرحبا والف مرحبا. باش ما نطولش عليكم، فان شاء الله اليوم فيديو جديد غادي يعجبكم بزاف بزاف. وصفه اللي هي غزاله كيف ما عودتكم بالوصفات الطبيعيه ديالي اللي ما كتدورش وهي مجربه 100% ومن عند خبراء ديال التجميل اللي انا دائما كنتصل بهم وكيفيدوني شنو اللي غادي يليق للبشره. كذلك لانني عندي دراسه كذلك في هذا الدومين ما يخص الشعر والبشره، فهذا كيخليني انني نفيدكم. وكذلك انني كنهتم هو طبيعي، علاش؟ لانه صحي وانا كنخاف على صحتي. وكيف ما كنخاف على صحتي وصحه الناس اللي دايرين بيا نخاف على صحتكم حتى نتوما. فالمعلومه اللي عندي نوصلها لكم. فنحاولوا ما امكن اننا نبعدوا على لي برودوي شيميك لانها مضره للصحه، وكذلك انها كتسبب في امراض اللي هي خطيره منها مرض السرطان. اذا ما دمنا عندنا البديل علاش لا؟ بقاو معايا ما تمشيو بعيد، فيديو جميل ان شاء الله غادي يعجبكم. بقاو معايا. بسم الله على بركة الله. نبدا معكم بنياتي خواتاتي الوصفه ونقول لكم شنو غادي يخص لهاد الوصفه. غادي يخصنا الياغورت الطبيعي، وكيف ما كنعرفوا الياغورت الطبيعي فهو جد مرطب. غادي يخصنا هنايا زريعه الكتان اولا لي غراندولان اللي هي مطحونه، وكيف ما كنعرفوها بانها غنيه يعني بالاوميغا 3 اولا الاوميغا 3 اولا الاوميغا 3، فهذا كيحفز لنا الكولاجين. هنايا عندي اللوز مطحون كذلك، كيف ما كتعرفوا اللوز فهو رائع للبشره يعني، واخا نضل نهضر عليه اليوم ما غاديش نكفي. اذا باش ما نطولش الفيديو عندي هنا كذلك الخرقوم يعني هو البلدي، الكركم لو كوركوما فهو غني بلونتي اوكسيدون وكيحيد لي طاش من البشره. ففوائده ما نقول لكمش كيفاش دايره يعني، ما خصش يخطى الوصفات ديالكم الطبيعيه للبشره. عندي هنا صفار بيضه، وكما كتعرفوا بان الصفار ديال البيض غني بالبروتين يعني كيحفز لينا لا كولاجين. هادشي كلشي اللي كتشوفوه هنا دابا بحال لي غران دولا واللوز وهادو كلهم تيحفزوا لنا لا كولاجين. عندي باش غادي نخلط القهوه عاديه ديك اللي كتشربوا في الصباح يعني كتاخذوا منها واحد شويه لان هي غنيه بلونتي اوكسيدون، وحنا محتاجينها في هذه الوصفه باش تكون هذه الوصفه غنيه بزاف بزاف بزاف. عندي هنا العسل، اذا عندي هنا زيت اللوز
باش كندعموها وباش كنخليوها يعني غنيه ومرطبه اكثر. عندي هنايا انا ما حطيتش لا فيتامين او باش الناس اللي عندهم يقدروا يزيدوه، والناس اللي ما عندهمش ماشي مشكل. الوصفه هكذا فهي كامله مكموله ان شاء الله تعالى. كذلك حطيت هنا وخزنته لا غليسيرين، اللي عنده غليسيرين نباتي، اللي عنده لا غليسيرين يزيد واحد القطيره ولا جوج، واللي ما عندوش ماشي مشكل. زيت اللوز او اي زيت عندكم في الدار كتستعملوه تقدروا تستعملوه. اذا ان شاء الله على بركه الله غادي نبدا نخلط الوصفه ديالي. غادي نخلط في هذا اللي فيه الكركمه. خذوا البنات القياس اللي بغيتو. الكركمه خذوا غير شويه، كتعرفوه بانه كيبقى صفر وكاين بزاف اللي كيتزعج بهذاك اللون. خذوا غير بحال نقولوا حنا على راس المعلقه. بحال دابا انا غندير وصفه اللي بغيتها لوكور كامل، يعني الوجه والعنق واليدين واللوكور كامل في الحمام. اذا غادي نحتاج شويه كميه كبيره. اذا انايا دايره هنا تقريبا نص معلقه صغيره ديال الكركم. عندي هنايا تقريبا معلقه ونص حتى 2 معالق صغار ديال الياغورت. غادي نحط هذه، غناخذ معلقه اخرى باش من. وعندي هنايا زريعه الكتان، غادي ناخذ معلقه صغيره. انا كما قلت لكم دابا حيت باغا الكميه كبيره لوكور كامل، يعني الجسد كامل. عندي هنا اللوز مطحون حتى هو غادي ناخذ معلقه اولا 2 صغار. وهذا ماذا بكم يكون اللوز بلدي، ماذا بكم يكون اللوز بلدي. ولا ما كانش اللوز بلدي صافي ماشي مشكل، ديروا غير هذاك اللوز اللي عندكم. غادي ناخذ صفار ديال البيضه، غادي نديرو كامل. غادي ناخذ شويه ديال القهوه، القياس اللي نخلط به. غادي ناخذ واحد 2 قطيرات حتى 3 ديال زيت اللوز. وهنا كتشوفوا المواد اللي هي جد مهمه، فهي وصفه بور الانتي اج، كتحفز الكولاجين. ومزيان البنيتات يتعودوا يديروها وهما صغارات باش لا كولاجين ديالهم كيبقى مزيان. لان كيف ما كنعرفوا هنا غندير واحد 3 القطيرات ديال لا فيتامين او. كيف ما كنعرفوا بان لا كولاجين ابارتير دو 23 ans 25 ans كيبدا يقل لا كولاجين. يعني تخيلوا كيبدا يقل، يعني في لي 40 ولا الا ما كناش كنتهلاو في البشره ديالنا غادي يبان عليها تجاعيد وغادي يبان عليها الكبر يعني بسرعه، يعني بسرعه. اذا زدت حنا واحد 2 قطيرات ديال لا غليسيرين. وهنا كنخلط مزيان. انا غادي نخلط ونرجع لكم باش ما نطولش الفيديو. بنياتي خواتاتي، ها انا كنخلط مزيان الوصفه. ونسيت قبيله وانا كنخلط نسيت ما درتش العسل. انا زدت معلقه صغيره ديال العسل. نتوما الا عندكم ديروه، الا ما عندكمش صافي ماشي مشكل. الوصفه ديجا فيها مواد اللي هي زوينه بزاف. كنخلطوا بزاف مزيان. وماذا بكم هذا ديروه في الحمام، يعني كديروه لوجهكم وكديروه للكور ديالكم باش تغسلوه مزيان. وحتى الا بقى اللون شويه اصفر ما يديرونجيكمش، لان هذيك هي الفائده. هذاك اللون الصفار اللي في الكركمه هو اللي فيه الفائده الكبيره. وديروا في الليل واللوندوما عاوتاني خذوا اندوش. ولا الا كنتو درتوه غير لوجهكم ولعنكم كيتعاود يتغسل صافي وما كيبقاش. ولا بغيتو تنقصوا شويه مازال من الكركمه باش ما يصفرش لكم بزاف، تقدروا هذاك اختيار ديالكم. لانه هو راه كما كتعرفوا كيحيد لي طاش وكيصفي وكي اكليرسي لابو. الوغ الفائده ديالو كثر من هذيك اللون اللي كنقولوا حنا كيديرونجينا. انا بالنسبه ليا سا مديرونج با، ليسونسيال هو ان لي في ديالو يكون مزيان وسورتو انه طبيعي 100%. اذا ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها وغادي نتلاقى معكم بعد قليل. بنياتي خواتاتي، وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا ديال اليوم. فان شاء الله كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها وتنال الاستحسان ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تضغطوا ما تنساوش ديروا لي لايك. والكاع المتتبعات ديالي الجدادات ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وما تنساوش تبارطاجيو باش تعم الفائده على اكبر عدد ممكن، لان فعلا بنياتي اخواتاتي كنعطيكم هادشي من القلب وكنجيبو يعني بعد تعب طويل وانني تنجرب وهذا، فكنبغي الفائده تعم
اكبر عدد ممكن من الاخوات. فما تنسوش تبارطاجيو وتابعوني دائما، وان شاء الله ديما ديما يا ربي نكون عند حسن الظن ديالكم. اذا الى عندكم شي اقتراحات كتبوها لي في التعاليق، مرحبا والف مرحبا. فانا راه الاشاره من هاد العين وهاد العين، نتوما ديما في القلب وحنا خوا خوا، كلنا من كل انحاء العالم حنا خوا خوا. وكذلك يعني كنبغي نقول لكم كنبغيكم بزاف وشكرا بزاف. وكنبغي نقول لكم كذلك هنا غادي نختم الفيديو ديالي ونقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.